واش اخبارك انه كانت غترون ما بين الجابون والمكسيك بسبب دراغون بول؟ ミスターフェルタット。 في 2018 ديك الساعات كان كيتعرض دراغون بول سوبر وكان داير بسبب Tournament of Power، وكلشي كان كيتسنى مطايفه ما بين غوكو وجيرين، لدرجة انه داك النزال كان كيتروج بحال شي ماتش ديال MMA ولا ال catch في انترنت وحتى في الواقع. وفي المكسيك خرج واحد الخبر انه في المكسيك بالضبط غيداروا تلفازات وبانوات في وسط المدن باش بنادم يتفرج فابور في الحلقات الاخرين ديال دراغون بول سوبر اللي كانوا فيها نيت المطايفه ما بين غوكو وجيرين. وهذا الخبر دار انترنت ووصلت لتوي انيميشن اللي هو الاستوديو اللي قاد دراغون بول. وبما ان داك النقل اللي كان غيدار ماشي قانوني وفيه ال copyright، توي انيميشن خرجت بواحد البيان اللي كتقول فيه انه ما كدعمش هادشي وما عطات حتى شي autorisation باش يدار داكشي في المكسيك، وان هادشي خاصو يتنقل من المنصات الرسمية. والسفاره ديال اليابان غتشد هاد البيان وغتصيفطو للحكومة ديال المكسيك. وهنا الحكومة المكسيكيه غتحاول انها تدخل في محادثات دبلوماسية مع الاستوديو باش انهم يخليوهم يعرضوا الحلاقي الاخرين ديال دراغون بول سوبر في المكسيك. وفي الاخر خلاهم وقدر يحضر اكثر من 15,000 مكسيكي باش يتفرج في الحلاقي الاخرين ديال دراغون بول سوبر.